سلام، عدنا ونعاودوا احمد وكما قالها كاع تاع الفهامه، ما كاش شكون اللي ما يعرفوش. ان شاء الله يا البنات ما نزيدش نطول عليكم كيما المرة هذه. à chaque fois نحط لكم وصفه حتى ولو تكون بسيطة، المهم المشاركة وما نخليش قناتي تروح، اللي هي حلمي وحلم الوالدة تاعي الله يرحمها. ادعوا لها يا البنات بالجنة ان شاء الله. Donc جيتكم وصفه بسيطة وجد سهلة و تقطر بالبنه. هذه للامانة الوصفة ماهيش من اختراعي ولا هذه، انا شفت شيف معروف نعرفوه كامل بدون ذكر الاسماء دارها، قلت وعلاش يا خلود ما ديريهاش وتذوقيها، ولا عجبتني bien sûr بارطاجيها avec mes abonnés. Donc عجبتني بزاف، ما كاش كيفاش ما نصورهاش وما نحطها لكمش ليكم. انا رافقتها ب les escalopes ب la chapelure و ال pain de mie grillé. Alors تبعوا معايا الوصفة، ما نطولش عليكم بزاف. Donc نبداو على بركة الله. اولا نحتاجو بصله متوسطه وزوج poireaux متوسطين aussi، مغرف صغيرة سمن ومع الزيت، اللي يحب يحط سمن ولا يحط زبدة كيما تحبوا. نقليوهم مليح حتى يدبالو، حتى يوليو بالشكل هذا. Donc يدبالو لنا هكذا، راح نضيفو عليهم بطاطا، حبه بطاطا كبيرة، وانا ضفت 7 سنات توم، واللي يحب le goût تاع التوم ضايق فيه genre باين بزاف يحط حتى راس توم كامل. Voilà، ونحطو نضيفو لها الملح و عفوا، نحطو الملح ونحطو فلفل اسود ونحطو كركم هكا ونخلطوهم مليح كل المكونات مع بعض حتى تنسجم. عذرا على هذا الصوت، بنتي راهي تلعب ب les jouets. Donc قلت لكم حتى ينسجموا مع بعضهم المكونات كامل ويتقلاو bien. راح نمرقوهم هكذا، ما نكثروش بزاف الماء، juste تتغطى parce que يطيبوا كلشي يطيب ليه ليه. بعد ما طابوا لي هنايا، بعد ما طابت لي la soupe، حطيت 4 مثلثات تاع fromage Tip Top. تحبوا تحطوا وحده كاملة carré تاع La Vache qui rit ولا Cheesy ولا كيما تحبوا، وحطيت وحده كاملة تاع crème fraîche صفرة هذيك نسيت اسمها، normalement اسمها Le Maître، وميكسيتهم bien وتحصلت على هذا القوام. شوفوا يا البنات، بنه خرافية. انا رافقتها ب le pain de mie grillé وتاني بالشرائح تاع سكالوب درتهم في la chapelure. وبهذا نختم الفيديو تاعنا. نتمنى تجربوها وتخليوا لي رايكم تحت les commentaires، تحت في les commentaires عفوا. سلام.